السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي متابعين قناة رضا عبد السلام. أهلا وسهلا بيكم في كل مكان، ويا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة بإذن الله مع بعض هنتكلم في موضوع مهم جدا، وهو من مواضيع التغذية. وأنا بعتبره من أهم الفيديوهات اللي بتخص التغذية بسبب القيمة الكبيرة قوي أو القيمة الغذائية بتاعة الجزر اللي ناس كتير قوي مش بتهتم بيه ولا بتقديمه للطيور بتاعتنا. النهارده باذن الله هنتكلم عن الجزر وعن قيمته الغذائيه العاليه جدا، وعن الطريقه الصحيحه اللي انا اقدمه بيها لطيوري. للاسف في ناس كتير قوي، وانا بقول ناس كتير قوي، وده بجد وهتعرفوا ليه السبب النهارده باذن الله اما نوصل لطريقه تقديم الجزر للطيور. ناس كتير جدا جدا بيقدموا الجزر بطريقه خطا للطيور وما بيستفيدوش بالقيمه الغذائيه اللي بتكون فيه، وساعات ممكن يكون الطريقه اللي بيقدموا بيها الجزر لطيورهم يكون سبب في المشاكل او بعض المشاكل المعويه. الفيديو مهم قوي يا جماعه، وزي ما قلت لكم هو من الفيديوهات المهمه في التغذيه وطرق التغذيه، وهنعرف فيه ازاي نقدم الجزر زي ما قلت لكم بالطريقه الصحيحه لطيورنا، ونعرف الفوائد بتاعته الكبيره جدا والعظيمه جدا اللي احنا لازم كلنا نستفيد بيها ونقدمه لطيورنا باستمرار. كل ده هنعرفه النهارده باذن الله. بس في البدايه يا ريت يا جماعه اللي ما اشتركش في القناه يشترك، وفعلوا الجرس عشان توصل لكم الفيديوهات اول باول، واعملوا لايك وشير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد ممكن من الناس. زي ما ذكرت وقلت في بدايه الفيديو ان احنا هنتكلم بالتفصيل عن الجزر، وهنقول فوائده والعناصر الغذائيه الكتيره جدا والمهمه جدا جدا لطيورنا. اهم العناصر اللي بتكون موجوده في الجزر وهي ماده الكرواتين، اللي بتكون ليها دور كبير جدا في زياده قوه اللون الاصفر. والماده دي بتكون ليها فوائد عديده جدا، واكيد منها انها بتعمل على تنشيط عمليه تجديد الانسجه وتجديد الخلايا. دي حاجه واحده بس من ضمن الحاجات الكتيره اللي احنا هنذكرها في فوائد الجزر، وزي ما قلت لكم هنقول ازاي باذن الله الطريقه الصحيحه اللي هنقدمه بيه لطيورنا. زي ما قلنا الماده دي بتعمل على تجديد الانسجه والخلايا، وهي مفيده جدا جدا في تقويه الريش، كما انها بتكون مفيده في تقويه الابصار وصحه العيون. الجزر كمان يا جماعه بيعتبر من المصادر الطبيعيه اللي بتحتوي على السيلينيوم، وزي ما احنا كلنا عارفين ان السيلينيوم ده بيكون مسؤول عن تقويه عمليه الارصاد ورفع نسب الخصوبه. هو بيكون من ضمن الخضروات اللي فيها نسب السيلينيوم بنسب كويسه جدا ومحترمه جدا. وزي ما قلت لكم اهو دي تاني حاجه في فوائد الجزر. بيحتوي على كميه كبيره جدا من الفيتامينات زي ايه وبي وبي 2 وبي 6 وفيتامين سي وفيتامين دي. من ضمن فوائد الجزر يا جماعه ان هو بيكون فيه خصائص مضاده او مضاد حيوي بيعمل على القضاء على بعض الانواع من البكتيريا اللي بتكون موجوده في امعاء الطائر. بيقدر الجزر ان هو يقاوم بعض انواع البكتيريا الضاره اللي بتكون موجوده في امعاء الطائر وبيخلص الطائر منها. الجزر بيساعد في التخلص من بعض انواع الديدان، وزي ما ذكرت لكم في فيديوهات سابقه قبل كده ان الجزر والثوم بيكون ليهم دور كبير جدا في انهم يخلصوا جسم الطائر او امعاء الطائر من بعض انواع الديدان اللي بتكون موجوده فيه. وزي ما قلت لكم بيقوي عمليه النظر بسبب احتواء الجزر على فيتامين A اللي بيكون مسؤول على حمايه النظر وتحسين الابصار لدى الطيور. بيعمل كمان على علاج التهابات الكبد والكلى. من ضمن فوائد الجزر ان هو بيعالج بعض الالتهابات اللي بتكون موجوده في الكبد وفي الكلى لدى الطيور. بيقوي كمان جدار الجهاز الهضمي وبيحسن اداؤه وبيكون واقي ليه، وزي ما قلنا بيكون بيعمل على كاجسام مضاده لبعض الانواع من البكتيريا والفطريات اللي بتكون موجوده في امعاء الطائر وعلى جدار الامعاء. بيساعد على ايقاف النزيف، وبيساعد جسم الطائر على التخلص من مرض السل. بيقاوم مرض السل، وبيعمل على تقوية جهاز المناعة لدى الطيور اتجاه مرض السل. وبيعمل كمان على خفض نسب الكوليسترول في الدم لدى الطيور.
دي كانت حاجه صغيره جدا قوي يا جماعه بالنسبه للفوائد الكتير جدا جدا اللي بتكون موجوده في الجزر، وناس كتير قوي بتهمله وما بيستخدموهوش ومش بيهتموا بتقديمه لطيورهم، او في ناس زي ما قلت بيقدموه غلط او بطريقه غلط للطيور. تعالوا بقى نشوفوا الطريقه الصحيحه اللي انا اقدر استفيد بيها بتقديمها، الطريقه الصحيحه اللي انا اقدر استفيد بالقيمه الغذائيه العاليه واقدر اقدمه بيها لطيورنا. زي ما احنا شايفين انا بقدمه زي ما هو موجود قدامكم، زي ما انتم شايفين في الطيور بتاعتي بتاكله زي ما هو كده. بصوا يا جماعه، ادي الجزر بيكون شكله كده اهو، ده الجزر اهو. ناس كتير بقى اما بتيجي تقدمه لطيورهم بيبتدوا يقشروا الجزر ويقشروه من القشره الخارجيه بتاعته اللي هي القشره دي، ودي اول خطأ بيقع فيه المربين. القشره دي يا جماعه بتكون غنيه جدا جدا بالاملاح المعدنيه. القشره اللي كل الناس بتشيلها بتكون غنيه جدا بالاملاح المعدنيه اللي بتكون اجسام الطيور محتاجاها. فانت اول حاجه ما تشيلش القشره دي خالص، بس نضفها كويس قوي من اي حاجه بتكون موجوده عليها. لازم تنضف الجزر كويس جدا وتسيب القشره دي زي ما هي وتقدمها لطيورك، بسبب ان القشره دي زي ما قلت بتكون بتحتوي على مجموعه كبيره جدا من الاملاح المعدنيه اللي بتكون اجسام الطيور محتاجاها. تاني طريقه او افضل حاجه زي ما قلت تقدم الجزر زي ما هو كده، هتقطعه زي ما انا عامله كده بالطريقه دي كده يا جماعه اهو. شايفين انا بكون مقطعه ومجهزه بالطريقه دي وبقدمه لطيوري. لو يكون في اقفاص كبيره كده بكون حاطط الاجزاء الكبيره منه زي ما هي، لو في اقفاص صغيره بقطع الجزرايه على كذا جزء واقدمها للطيور زي ما هو كده. لو انت بشرته زي ما ناس كتير بتعمل وبتقدمه مبشور مع خلطه البيض المسلوق او خلطه الخضروات، هنا بقى نركز في النقطه دي قوي، ان الجزر ده بيكون فيه نسب كتيره جدا او نسبه كبيره جدا من الميه. فلو انت هتحطه ما تحطش كميات كبيره منه فوق بعضها، ما يبقاش موجود في طبق ضيق او طبق صغير، او اللي انت او علبه الاكل اللي انت بتقدمها للطيور تكون ضيقه ويكون فيها كميات الجزر كبيره. ده خطأ كبير جدا، ان ده هيساعد على تعفن الجزر بسرعه، وان بسبب كميه الميه اللي موجوده فيه. فانت لو هتقدمه مبشور يبقى انت تقدمه في مكان كبير ومكان يكون واسع، او علبه الاكل بتاعتك تكون واسعه وما يكونش بكميه كبيره، ما يكونش فوق بعضه. ودي نقطه مهمه قوي يا جماعه، ودي الملاحظه اللي انا بلفت نظركم ليها، ودي ممكن تتسبب في مشاكل للطيور بتاعتنا. لو انت بشرته وحطيت كميات كبيره وتكون علبه الاكل اللي انت بتحط فيها الجزر دي صغيره وكميات الجزر فيها كبيره، تكون كميه كبيره، الكميه دي وانتوا كلكم هتلاحظوا الموضوع ده، هتبصوا تلاقيها بتسرد ميه وبتنزل عصاره الجزر منها تحت، وبتكون بقت طريه جدا وبتكون سهله التعفن. لو المشكله دي او الطريقه دي ممكن تكون السبب ان هي تعمل امراض او تنقل امراض للطيور. يبقى انت لو هتحطه مبشور الافضل ان انت بعد ما تبشره تسيبه ان هو يجف شويه، او يكون في مكان واسع او طبق كبير لحد ما الجزر يبتدي يجف شويه. ابتدوا حطه على خلطه البيض المسلوق او تحطه على خلطه الخضروات بتاعتك. ودي من اهم النقط اللي انا بلفت نظركم ليها، والناس كتير قوي يا جماعه، وهعيد عليكم تاني. القشره الخارجيه بتاعه الجزر سيبها زي ما هي، اغسلها بس. انتوا اهو شايفين قدام منكم انا حاطط الجزر زي ما هو بالقشره الخارجيه بتاعته اهي لطيوري، وزي ما انتم شايفين انا الحمد لله من سنين وانا شغال كده ومفيش اي مشاكل بتواجه طيوري. قلت لكم بسبب ان القشره دي بتكون غنيه جدا بالاملاح المعدنيه اللي الطيور بتاعتنا بتكون محتاجاها. تاني حاجه، لو انت هتقدم الجزر بطريقه البشر او ان انت تبشره لطيورك، فانت لازم تخلي المكان او العلبه اللي هتحط فيها الجزر المبشور لو هتحطه هو بس ما تكونش فيها كميه جزر مبشور كتيره. ما تبشرش الجزر مره واحده وتحطه وتقدمه مباشره لطيورك، سيبه يتهوى شويه وان هو يتم محتفظ بالعصاره اللي بتكون موجوده جواه. لو حطيت كميه كبيره على بعضها دي هتكون سهله التعفن، بسبب ان الجزر زي ما قلنا بيسرد العصاره اللي فيه. وانتوا كلكم زي ما بعيد عليكم جربتوا الموضوع ده وهتلاحظوا الحكايه دي. يبقى انت لو انت هتقدمه الافضل ان انت كمان تصبر عليه شويه ان هو يجف شويه وتحطه مع خلطه البيض المسلوق، او لو انت هتحطه مع خلطه الخضروات. دي يا جماعه كانت نهايه الفيديو بتاعنا. يا رب اكون قدرت اوصل لكم المعلومه وتستفيدوا بيها.
ويا ريت يا جماعه اللي ما اشتركش في القناه يشترك وفعلوا الجرس عشان توصل لكم الفيديوهات اول باول، واعملوا لايك وشير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد ممكن من الناس. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.